مرحبا بكم في قناة لاغوز دو جويي. اليوم على بركة الله رجعت لكم وجبت لكم وصفة سهلة واقتصادية او ميم طون الي فاسيل ا فير، وهي لي بينيي. اللي راهم قبل ما نبداو نعطيكم لي زانغريديون نقول لكم اللي راهم يشوفوا لا فيديو تاعي بور لا بروميير فوا ما تنساوش ديروا ابوني وتاكتيفو لا كلوش باش يوصلكم كل جديد تاع القناه. بسم الله نبداو على بركه الله. عندنا نصرة الحليب دافي، عندي 3 زو بلس فنجان زيت، عندي 2 كويار سوب دو ليفور بولونجير خميرة الخبز، وعندي قريصة تاع الملح، وعندنا 1 كيلو دو فارين يدخل فيها 1 كيلو انتي بلس ان باكي دو ليفور شيميك. نجيبو الغامكان تاعنا ولا الصحفة ولا نابورت حاجة اللي نخلطو فيها. عندي لي زو 3 زو. اون ريمارك على لي زو دو بريفيرونس ما يكونوش ما تخرجيهمش من الفريجيدير. هايليك هاو لو بروميير اوف. نكسرو لي زو تاعنا، نزيد لهم قرصة الملح ونخلط. عندي فنجان تاع لاتاي ولا فنيجل نورمال اوردينير، فنيجل تاع الزيت هاوليك. اي جو ميلونج لو تو، نحرك بيان ميلونجي هاوليك. هاوليك جو سوي اوبليجي نستعمل الفوي باش يتخلط بيان لو بلون مع لو جون. هاوليك جو ميلونج هاوليك حتى يتخلط بيان مليح. عندي هنا نصريتله تاع الحليب دافي، عندي نصريتله نحكم شويه في ان بول ولا في حاجه شويه كبيبره باش نخلط لها 2 كويار سوب دو ليفور بولونجير ولا خميره الخبز هايليك، ونحطو نغطيه بكاش بابي فيلم ولا ونحطو يطلع هكذا ونخليه يطلع. نديرو ان لوفا فوالا ليسي لوفي. اونتر طون نزيد الحليب اللي قعد نخلطو مع البيض والزيت هاوليك جو ميلونج. انا لي بيني كاين بزاف يزيدوا لهم لو زيت دو سيترون اي تو سا، انا جو بريفير با، جو بريفير لي بيني نورمال كيما تاع برا يتباعوا، نخليهم سون زيست سون غيان هكذاك. نحب لي بيني تاوعي هاوليك. لو طون اللي طلع هذاك لو فان تاعنا نزيد لا فارين. قلنا الفارينه 1 كيلو دو فارين 1 كيلو اونتي هاوليك. انا كون ما غربلتوش نغربلو ديريكتومون قدام ندوزو في الباسوار هايليك. ونزيد الباكيت تاع لا ليفور تاعي مع الفارينه. نجوزها في الباسوار توجور باسكو دي فوا تجي محجر ساعات، دي فوا تجي شويه فيها هذوك الحبيبات كي تجوز في الباسوار خير ما يقعدوش. هلا هايليك زيد معاها شويه فارينه باش تجوز. ندير حفره في الوسط باش نرمي لو لوفان تاعي، ندخل لو لوفان هاوليك. لو لوفان بعد ما طلع هايليك الخميره بعد ما طلعت
خليها تطلع الخميره، ما ديروهاش هكذاك. فو ليسي فو فيرمونتي. فوالا هاي. دوك نبداو نطمو في العجينه تاعنا. ندخل لها الفارينه، تدخل بتيتا بتي بالعقل ندخلوها هايليك. فوالا حتى تولي لنا اون بات شاده روحها. هايليك لابات. شوفوا كيش خرجت لابات. هايليك اون بات قلتلك سي دي ميزور اكزاكت، يعني 1 كيلو دو فارين هكذا يردها. هايليك شاده روحها، ماشي يابسه بزاف ماشي طريه بزاف. دوك نحطوها ندير نهاولك لو غامكان تاعي وفيه لو بول تاعي بلوتو راه فيه الزيت، نمسحو شويه ونحطها اون فا ليسي فيرمونتي. فوالا اون فا فيرمونتي لا بات تاعنا، نغطيها ونخليها حتى تخمر بيان. انا ندير الخمور تاعها جو لاس دو فوا، نخمرها نعاود نكسلها الخمور، نزيد نعاود نخمرها اون دوزيام فوا ولا تروازيام فوا كي نقطعها بلومبورط بياس. هاي لاباط تاعي بعد ما خمرت لا بروميير فوا هايليك جو ديغاز ونعاود نديرها تخمر بور لا دوزيام فوا. وهاي ديك لا دوزيام فوا زدت درتها تخمر، جافي با الطون باش نعاود نوري لكم. هاي ديك زدت درتها تخمر. هاي ديك لا دوزيام فوا qu'est-ce qu'on va faire. هاي لك نحط على un peu de farine pour le plan de travail تاعي باش ما تلصقليش. juste un tout petit peu faut pas تكتري بزاف الفارينه في le plan de travail باش ما تلصقش برك. هاي لك regardez comment لا بات راهي مانيابل. شوفوا ما تعاودش تولي معايا كيما نحلها كيما تقعد. شوفوا كيفاش راهي لا بات شابه. فوالا هاوليك يعني entre temps elle est pleine de bulles de gaz, elle est pleine de طلعت يعني بيان. خدات الوقت تاعها. il faut bien ouvrir تحليها بيان، ما تحليها رقيقه بزاف ما تجي خشينه بزاف باش لي بيني تاعك ما يجوش لداخل بزاف فيهم العجين. ما تحليهاش خشينه بزاف. نجيب لومبورط بياس تاعي جو كوب نوجد لي بالبابي كويسون. هامليك نقطع دي بتي كاري باش نقلي فوقهم باش كي نرفد لا بنيه تاعي ما يقعدوش فيها 7 ايام لتحت، نتخمر فوق لو بابي اونتر طون. نكمل نوجد كاع لي بنيه تاعي بهذه الطريقه ونولي لكم. هام لي بنيه بعد ما وجدتهم هامليك. دوك نزيد نخليهم يخمروا، نغطيهم، نزيد نخليهم يفيغ جو لي ليسي فيرمونتي اون troisième fois واحد ربع ساعه ولا يطلعوا تمتم باسكو خمروا ديجا. هامليك نخليهم يطلعوا. فوالا يفو بيان تغطيهم باش ما يدخلهمش الهواء كامل، غطيهم بيان. فوالا هامليك نبقى نوري لكم لي بنيه هامليك في المقله بعد ما خمروا. شوفوا كي درتهم في المقله شو كش راهم يطلعوا. هامليك شوفي شوي كش راهم فارغين، يجوا روعه صدقيني غير يجوا مانيفيك. هامليك شوفي يجوا خفاف ما وجههم ما يجيش باب بزاف. شوفي هامليك شوفوا وجههم كي تكملي تقليهم. رمضيهم في سكر كريستاليزي، واللي حبت دير لهم معجون ولا نوتيلا ولا كل واحد واش يحب.
هاملك لي بنيت هنا كيفاش خرجوا فارغين خفاف. انا درت لهم نوتيلا باسكو هذاك ما كان عندي. كما تقدري دير لهم معجون وشهيه طيبه. ان شاء الله تجربوهم ويعجبوكم، وان شاء الله تكون هذه صدقه جاريه، وتدعوا لي بالخير. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.